كتعانيو من الكحة، السعال، الحاد، والتهاب الحلق والحنجرة، كذلك من نزلات البرد يعني الانفلونزا وضيق التنفس. اليوم غادي نشارك معكم واحد المكون اللي هو معجزة، المفعول ديالو كالسحر في علاج نزلات البرد، الكحة، السعال مهما كان شديد يعني، والتهاب الحلق يعني الالتهاب الحريق اللي كيكون في الحنجرة. فهذا المكون هذا اللي هو قشور الرمان، صدقوني مستحيل ترميوه بعد يعني ما تشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم اللي غادي نشاركه معكم. فقشور الرمان فهاد الوصفه هذه فهي كتعالج وكتقضي على السعال وكتقضي على ضيق التنفس، كذلك على نزلات البرد والانفلونزا. ف يعني مستحيل تبقاو تلتجؤوا للطبيب ولا للادويه بعد ما غادي تعرفوا على هذه الوصفه وغادي تجربوها. فغادي تشوفوا معايا المكونات اللي غادي نحتاجو. من بين المكونات اللي غادي نستعملوهم هنايا واللي غادي نتكلم لكم عليها اللي هو يعني قشور الرمان. قشور الرمان عنده فوائد معجزه سبحان الله في علاج المشاكل ديال النزلات ديال البرد، وكذلك الكحه والسعال الحاد، وكذلك السعال اللي كيكون جاف، الكحه يعني اللي كتكون جافه. فغادي ندوزو دابا تشوفوا معايا المكونات، نبداو الوصفه ديالنا. لكن قبل احبابي نتمنى انكم ما تبخلوش عليا بواحد لايك للفيديو، عافاكم شجعوني بلي لايك ديالكم هكا باش التفاعل يطلع. فملي كتخليو لي اللايكات ديالكم راه كتخليو الفيديو يشوفوه ناس اخرين وكيستافدوا منه، وهكا حتى نتوما كتكونوا ديتوا يعني الاجر باش يعني شحال من واحد يتعالج ان شاء الله من النزلات ديال البرد، خصوصا يعني في هذا الوقت هذا بزاف ديال الناس اللي كيتصابوا بالزكام، كيتصابوا يعني بالرواح يعني بهاد النزلات ديال البرد، كذلك بالتهاب الحلق وبالكحه. فنتمنى انكم يعني تبارطاجيو هذا الفيديو، وكذلك تحاولوا انكم ماكسيموم توصلوه لاكبر عدد من اللايكات. وشكرا لكم بزاف بزاف. غادي نبداو الوصفه ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا. عندنا اول حاجه القشور ديال الرمان. بطبيعه الحال كنغسلوا الرمان وكنقطعوه القطع يعني صغيره كيف ما شفتوا معايا في الفيديو. من بعد ما يعني كنحيدوا داك الحب ديال الرمان، فتناخذوا غير القشر اللي كنكونوا غسلناه يعني الرمان من قبل، ناخذوا القشر ديالو كنقطعوه قطع صغيره وكنديروه في واحد الكاس. بالنسبه للقشور ديال الرمان فعندهم فوائد كبيره بالنسبه للعلاج يعني السعال، كذلك ضيق التنفس. فبالنسبه للفوائد ديالو هو انه تيعالج لنا التهاب اللوزتين، كذلك الحلق يعني كيقضي على داك الالام اللي كيكون والحريق يعني التهاب الحلق والحنجره، يقضي لنا على السعال يعني كيعالج لنا الكحه مهما كانت يعني عندك الكحه كتكحوا بزاف، مهما كان عندكم داك الكحه يعني جافه، فالقشور ديال الرمان تيعالجوا يعني هاد المشاكل ديال البرد، نزلات ديال البرد سبحان الله. فهو كيحتوي على الفلافونيد اللي هو كيتعتبر واحد المركب من يعني من احد يعني مضادات الاكسده اللي كتحارب لنا البكتيريا يعني والفيروسات اللي كتسبب لنا هاد المشاكل هذه الصحيه كنزلات البرد والانفلونزا وكاع هاد المشاكل اللي متعلقه يعني بالبرد. عندنا ثاني مكون كيف ما كتشوفوا معايا واللي هو الزنجبير، يعني الزنجبير او السكينجبير طري كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. بالنسبه للزنجبيل عنده بزاف ديال الفوائد بالنسبه يعني العلاج يعني السعال الكحه، فهو كيقضي على ديك الكحه يعني كيطهر لنا دوك القصبات الهوائيه، يعني ما تيخليش لنا الميكروب في الصدر ديالنا يعني في صدرنا، كذلك تيحارب لنا العدوى يعني هي بسببها يعني كتزيد ديك الكحه. كيحتوي على مركب رائع اللي تيهدئ لنا الالام وكيهدئ لنا داك التهيج اللي كيكون في الحلق، كتعتبر كمسكن يعني طبيعي هذا الزنجبيل، وتيخفف لنا من السعال، كذلك كيحيد لنا داك الحريق اللي كيكون عندنا في الحنجره، فهو مفيد بزاف يعني كيحيد لنا البرد تماما وتيقضي لنا حتى على السعال وكيعالجو. عندي ثالث مكون هو الزعتر، وكيف ما كتعرفوا ان الزعتر مفيد بزاف يعني فيه بزاف ديال الدواء وفيه العلاج. عندي هنايا رابع مكون اللي هو القرنفل، كنحتاجو منه واحد 5 ديال الحبات او لا 6 ديال الحبات. والقرنفل مزيان بزاف هاد الوصفه يعني مزيان يعني مزيان النزلات ديال البرد، مزيان لضيق التنفس، فهو مفيد بزاف يعني القرنفل في العلاج ديال هاد النزلات ديال البرد والسعال وكاع هادشي يعني متعلق بمشاكل ديال البرد.
وكيخفف لنا يعني من الكحه، كيخفف لنا من السعال. فهو كيمتاز بخصائص قويه مضاده يعني للجراثيم وديك البكتيريا اللي كتكاثر لنا يعني في الصدر ديالنا. هنا من بعد ما تنديروا هذوك المكونات كاملين بهم يعني في واحد الكاس، تنخويو عليهم الماء يكون غليان مزيان. يعني الماء يكون غليان مزيان. تنديروهم في واحد الكاس وكنعمروا داك الكاس وكنغطيوهم ضروري باش ما كيفقدوش دوك زيوت الطياره ديالهم. وتنغطيوهم تنخليوهم ضروري واحد 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. من بعد من بعد ما كدوز ديك المده غتشوفوا معايا باقي التتمه ديال التحضير. هنا من بعد ما كيطلقوا لنا دوك المكونات، هنا بالنسبه يعني لداك السكينجبير او الزنجبيل فتنديروا منه قطع يعني كيف ما شفتوا معايا في الفيديو، يعني ما كتكثروش، كل حاجه كديروا منها شويه يعني القياس. هنا من بعد ما تيطلقوا لنا دوك المكونات غناخذ واحد الصفايه وكنصفيهم، ولكن ضروري من 15 ل 20 دقيقه كتخليوهم ضروري وكتغطيوهم. والماء لازم يكون غليان مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. هما طلقوا دوك الفوائد ديالهم. دابا من بعد ما صفيتهم كيف ما كتشوفوا معايا تيولي اللون ديالهم بحال هكا. هنا من بعد ما صفيتهم غادي ناخذوا واحد تقريبا ملعقه ديال الحامض اولا الليمون كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه الليمون مفيد بزاف، راه تيقضي على النزلات ديال البرد، كيطهر لنا يعني الصدر ديالنا، تيقتل الميكروبات البكتيريا، تيعالج لنا الكحه، كذلك الالتهاب الحلق والحنجره، داك الحريق اللي كيكون عندنا في الحنجره ديالنا، وكذلك داك الالتهاب ديال البلعوم، يعني الالتهاب ديال البلعوم. كنديروا واحد الملعقه كيف ما كتشوفوا معايا يعني كبيره ديال الليمون اولا الحامض، وكنحليو هذا الكاس بالعسل. من احسن يعني يكون احسن واحسن لو يكون عندكم يعني العسل طبيعي، يعني العسل الحر ديال النحل يكون احسن صافي. وكندير واحد الملعقه كيف ما كتشوفوا معايا صغيره وكنخلطوا مزيان. فبالنسبه للزعتر اللي استعملناه هنايا كيحتوي على واحد الماده اللي هي التيمول، اللي يعني موجوده يعني في هذه المستخلصات ديال الزعتر اللي مزيانه بزاف، كتقضي على الالم ديال الحلق، على يعني الرواح اللي يعني كنكون عندنا مروحين بزاف، الانف كيسيل بزاف، كذلك يعني كتقضي على السعال ومن الحده ديالو، وما كتهدئ لينا ديك الحده ديال السعال. كل مره كنبقاو نكحوا بزاف، فمزيان بزاف الزعتر. وكذلك العسل ففيه بزاف ديال الدواء، راكم عارفين غني عن التعريف. العسل مزيان بزاف يعني لهاد المشاكل هادو ديال البرد، فيه الدواء. فهذا المشروب هذا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما كتحضروه بهذا الشكل هذا كتناولوه قبل النوم، ضروري قبل النوم، ما كتناولوش في شي وقت من غير الليل. يعني من عاده الا كنتو غادي تناولوه وغادي تنعسوا مثلا، ما غتخرجوش يضربكم البرد، فهذا خاصو تناولوه وتنعسوا، يعني ما تحلوش مثلا السرجم اولا النافذه اولا تعرضوا للبرد، يعني نهائيا خاصكم تناولوا هذا المشروب وتغطاو وتنعسوا، يعني باش هذاك المشروب كيعطي واحد المفعول وما كيضربكمش عليه عاوتاني البرد. خاصكم تشربوه وتغطاو، هذا هكذا يعني باش كيعطي هو نتيجه. فكتناولوه يعني قبل النوم، تتناولوا هكا كاس كيف ما كتشوفوا معايا. ف3 ايام السعال التهاب الحلق ما كيبقاش نهائيا، ولكن راه تناولوه مره واحده في الصباح كتحسوا بداك الالتهاب ديال الحلق يعني تحيد، يعني ما بقاش بديك الحده ديالو، السعال تينقص، يعني من اول يوم كتبان لكم النتيجه، ولكن 3 ايام غادي ان شاء الله ما تبقى فيكم حتى حاجه. سبحان الله، يعني واحد العلاج اللي طبيعي واللي غادي يهنيكم من الادويه، غادي يهنيكم من الطبيب. وكذلك هاد الدواء هذا يعني طبيعي وعلاج، يعني كيرفع لنا من المناعه ديالنا، كذلك يعني كيقضي لنا على الفيروسات، كيقضي لنا على الانفلونزا والنزلات ديال البرد، كينظف لنا الصدر ديالنا من دوك التعفنات، وكذلك من داك الصدر اللي كيكون عامر. كذلك يعني ما تيخليش لينا ما كيخليناش يعني كنكحوا بزاف، يعني كيعالج لنا الكحه والسعال. ونتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه، هذه اللي هي وصفه مجربه، وكنشارك معكم وصفات صراحه اللي انا مجرباهم وكنشاركهم معكم في هذا الفصل هذا ديال البرد.
باش اي واحد صاب بهاد النزلات ديال البرد، يعني بالزكام، يعني بهاد الرواح وهاد الشيء ديال الانفلونزا، الكحه، الالتهاب ديال البلعوم، فضروري ما يعني كنمرضوا في هذا الفصل هذا. فبهاد الدواء ان شاء الله غادي تهناو من هاد المشاكل هادو كاملين، ونتمنى ان شاء الله لكم الشفاء، ولأي واحد يعني مريض الله يشافيه، ونتمنى لكم يعني دائما الصحة والسلامة وطول العمر. وكنقول لكم شكرا لكم على المتابعة، غنتلاقاو ان شاء الله مع وصفة جديدة. ولا عندكم شي تساؤل اكيد خليوه لي في التعليقات ان شاء الله نجاوبكم. وكنقول لكم تهلاو ليا في راسكم وفي امان الله.